واش الشباب، السلام عليكم. المهم، بهذه المناسبة ديال البكالوريا والامتحانات والجهوي الوطني، جينا ندوزو واحد النصيحة خفيفة ظريفة عن تجربه شخصيه. دابا هادشي اللي كنعاود لكم عن تجربه شخصية ديالي. حنا في الحياة ديالي انا بعدا، ما عندكش الباك يعني انت لا شيء، يعني انت كتقيم بالمستوى الدراسي ديالك، واش عندك الباك ولا ما عندكش الباك. الا عندك الباك يعني واش انت كتقرا؟ هي راني مازال كنقرا. عندك الباك؟ راه عندك الباك، مزيان. ما عندكش الباك يعني انت لا شيء. من كبرنا وشدينا الباك عرفنا راسنا راه لا شيء. قرينا مور الباك وكذا، والله العظيم لا دابا حاليا كنحشم نقول راسي انا طالب، يعني دوزت la fac وكذا، كنحشم نقول شي واحد راني طالب. يعني شنو تيقول لك شنو كدير، كتقول له راني خدام ولا شي حاجه، يعني كتعطي راسك واحد القيمه. اما الا قلتي له راه طالب كيحتقرك. ما علينا، كنهضر على تجربتي انا. ما علينا، قرينا حنايا من الابتدائي حتى الباك. الاستاذ كان تيقول لك، داك الاساتذة اللي قراوني الله يسمح ليهم، عقل ديالهم محدود. كنهضر على راسي انا، عقل ديالهم محدود، ونتحدى اي واحد نمشي نسميهم نوريهم ليكم كاع، قال العقل ديالهم محدود. كان تيقول لنا الاخر راه خرج من القراية راه تيبيع ميكا، راه تيضرب تماره، تيضرب الكرفي، تيهضر لك على داك ال période، ما تيهضرلكش على كيف ولا، تيهضر لك على راه تيبيع ميكا، راه تيهز الصندوق، راه تيهز الميكات للناس، كيوصلهم للناس، ما تيهضرلكش على مور داكشي. راه عادي بطبيعة الحال، واحد صغير خارج من القرايه، والديه ما فحالهمش، ما كيقرا، شنو بغيتي يدير مثلا؟ شنو بغيتي يدير؟ صافي راه غيمشي للميكا يهز ميكا، يدبروا عليه الناس، يبيع ميكا، غي يجمع شوية د الفلوس، غادي يهز، يولي يهز الصنادق، يهز، يجمع شوية د الفلوس، يدير كريريسات الخضراء، مور كريريسات الخضراء triporteur، مور triporteur هوندا، مور هوندا كاميو، مور كاميو ولا كيدخل على الفيرمات، مور الفيرمات ولا سيد الحاج. داك الساعة هو ما ولا سيد الحاج. داك الساعة حنا يلاه شدينا الباك. داك الساعة انت يلاه كتفكر كيفاش غدير تبني حياتك. داك الساعة انت يلاه غادي تتفكر، كتقول وايلي، واش انا غنمشي نبيع ميكا ولا واش انا غنمشي لل marché؟ واش انت في عمرك كدا 20 سنة وغادي تمشي تخدم عند شي واحد غادي يبقى يدمر عليك، فهمتي؟ شنو كدير؟ كتولي كدير كروسه، يا اما كروسه ديال زعزاع ولا les crêpes ولا داك بوكاديوس ولا المهم بحال هكا. وهذا الشيء راه ماشي عيب، يعني راه فاش كدير كروسه ديال زعزاع ولا هادشي اللي ما قراوناش الاساتذه، هادشي راه ماشي عيب. داك الساعة يلاه كتنفتح على سوق الشغل، داك الساعة يلاه كيولي عندك واحد الفكر مالي وواحد كتبغي تطور من راسك وكذا، حيت داكشي اللي قرينا حنا راه ماشي ديال العلم. داكشي اللي قريت انا راه ماشي علم، فهمتي؟ المقرر ديالي راه ماشي علم، داكشي راه غير محاربة الأمية من الابتدائي حتى للباك، دروس قدهم قداش ما عندهم حتى فائدة، ما غينفعوك لا في الدنيا لا في الآخرة، وما تينفعوك لا في ثقافة عامة لا في les concours لا في حتى حاجة. دوزت les concours، داك الشيء اللي قريناه ما تيتحط منه حتى لعبه. تخيل دابا انا غادي ندوز امتحان ديال البوليس، كنلقى فوقاش شدات الوداد اول كاس افريقيا واقع. المهم بحال هكا، واحد العام كنا دوزناه لقيت بحال هكا الاسئله، والعام اللي موراه عاوتاني دوزنا ال concours ديال البوليس، قالوا لنا يا اما دويو على كره ولا على الثروة المائيه. اللي دوا على الثروة المائية كامل كامل ما عيطولوش، اللي دوا على كره راه عيطولو، مشى يدوز امتحان. وانت تشد الباك ما بحال ما عندك حتى حاجه، يعني انت راه تا لعبه، يعني ما عندك كيف عندك كيف ما عندكش، يعني ماشي شي حاجه. الباك راه ماشي شي حاجة عن تجربه، فهمتي كيفاش؟ و تا بالنسبة غادي تبغي تخدم به ولا تقول راه غندير به شي حاجه، راه ما يدير لك حتى لعبه. حتى دوك الناس اللي كانوا تيقولوا لك، كنتي كتسمع باغي تمشي لبرا، واجيب غير باك، باغي دير كذا واجيب غير باك، وباغي دير هادي واجيب غير باك. جبنا الباك، حتى واحد ما وفى بالعهد ديالو، à part يضيع لك واحد العام في la fac، l'amphi، كدا، قهيوات، موراها كتمشي كدير التكوين. وحنا عندنا المغاربة عندنا عقل واحد مبرمجين عليه. واحد العام راه كلشي دوز ال concours ديال البوليس، العام اللي موراه كلشي دخل les infirmiers، العام اللي موراه كلشي دار الالمانيه، كلشي. المغاربة كاملين تيتكبوا على حاجة وحده. علاش؟ ما عندناش واحد. التوجه هكا ديال كيفاش دير تطور من راسك، ولا واحد دار واحد الحاجة صافي الله يسهل عليه نمشي ندير انا شي حاجة اخرى ونبدع فيها. لا والو، حنا عندنا système واحد، الله المستعان وصافي. المهم بالنسبة للبكالوريا راه ماشي شي حاجه، والله العظيم ماشي حاجة بالنسبه، عام مجرد ورقه، فهمتي، مجرد شهادة صافي. بحال انا نعطيك مثال بسيط، دخلتي تريني عند شي جمعية كومبيتي تما، فهمتي، يا خسرتي يا ربحتي، تيعطيك واحد ديبلوم مكتوب، ماشي ديبلوم، المهم شهادة تقديرية باللي راك مع تتخلص داك 30 درهم، فهمتي. ما تيبغيش هو يردك طويل، صافي تيطبع لك داك الديبلوم في المكتبة وتيجيبو لك. بحال هكاك داير الباك، لا بلا ما تبقى تحمق راسك ولا نحفظ وهادو. داكشي اللي كان حفظتو، داكشي اللي حفظناه وما تينفع في حتى لعبه، تا وزه تا وزه. يعني انايا تقلت به دماغي وصافي، الله المستعان وصافي. اما الاساتذة اللي قراونا هذا موضوع اخر، فاش لا فيه لا ما يتقال. المهم هادشي اللي قلت لكم عن تجربه، يعني بالنسبة اني ولد حي شعبي وكابر في ما عندناش شي معارف، ما عندناش شي client، ما عندناش شي واحد اللي غيوجهنا ولا شي حاجه. هذه هي الحياة ديال الواحد ولد حي شعبي. اما بالنسبة اللي عنده ولا اللي باه تبارك الله واعي شوية ولا فهمتي، يعني مدوز في شويه، راه غيعرف كيفاش يسلكها وينجمها. اما بالنسبة لواحد مسكين كيتقاتل راسو، كيحفر راسو، كيدير كلشي راسو، ما عندوش اللي غيوجهو ولا ينصحو بشي نصيحه، راه مسكين كيعاني وكيقاسي، والله المستعان. الله يوفق الجميع وبالنجاح للجميع والله يسهل على الجميع. هذا ما كان، تبارك الله عليكم.